السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ وحشتوني كتير كتير كتير. قبل ما ابدا الفيديو ما تنسوش تدوسوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. النهارده طبعا جايه اعمل اكل سريعه كده. لقيت عندي في الفريزر حواوشي، وكمان انا كنت مدبله كبده من امبارح اهو زي ما انتم شايفين، وكنت حطاها في التلاجة عاملاها بالدقه والثوم والخل، وكمان كنت مقطعه بطاطس. هعمل ايه النهارده؟ قلت اعمل اكل سريع كده وطلعت قلت اعمل الاكل ده. ما باليد حيله، لازم نتصرف ونعمل اكل زي ما الجيش قال اتصرفوا. يلا بينا. بس قبل ما نبتدي نصلي على الحبيب علشان قلبك كتير، وصلي على الحبيب علشان قلبك كتير. اول حاجه عملتها غيرت معاكم ميه البطاطس وحطيت خل وملح عشان تبقى جاهزه للتحمير. يلا بينا ندبل الكبده ونحشي الحواوشي بتاعنا في العيش وكده. كل حاجه على التجهيز واكل سريعه، وما تروحوش بعيد، وما تنسوش تصلوا على الحبيب عشان قلبك كتير. زي ما انتم شايفين جبت الرده بتاعتي اهي وكمان الكبده، ويلا بينا بقى ندبل الكبده بتاعتنا في الرده اهو زي ما انتم شايفين. بس اهو حبايب قلبي، عاملين ايه؟ ربنا معاكم طلاب الثانويه العامه يا جماعه، كل يدعي لهم في الكومنتات، يعني بصراحه ربنا يكون في عونهم اهو حبايب قلبي زي ما انتم شايفين. باقي الكبده كلها برضو هقليها كده، هدبلها وبعدين اقليها. وحشتوني والله كتير كلكم، معلش اعذروني الايام اللي فاتت كنت مشغوله في تقديم بنتي للثانويه. ان شاء الله كده ربنا مع الجميع يا رب. الكبده بقى يعني احلى حاجه في الكبده الخل والثوم والفلفل زي ما انتم شايفين. اهم شيء التتبيله، ليمون بقى وخل وملح وكمون وفلفل وثوم. بصراحه حبايب قلبي بتبقى جميله جدا جدا، وانا العيال عندي بيحبوا الكبده ام رده دي. انا بصراحه دبلتها امبارح وحطيتها في التلاجة. الاولاد عندي ما كلوش وحبوا ان هم يجيبوا اكل من بره، بس انا بصراحه ما برجحش اكل بره، بس هم يعني انا مش عارفه ايه الادمان بتاعهم دون. اهم شيء اكل بره، بيحبوا اكل بره مع اني بعمل لهم كل حاجه في البيت، بس اتضح يعني ان مش انا لوحدي، يعني ده كل الاولاد كده اهو زي ما انتم شايفين. خلاص بقى معاكم بقى الكميه وارجع تاني، وما تروحوش بعيد، وما تنسوش تصلوا على الحبيب عشان قلبك كتير. زي ما انتم شايفين حبايب قلبي خلاص دبلت الكبده معايا، وكمان قطعت البطاطس اهي معايا. خلاص كده هبتدي بقى ان انا اروح. يلا بينا نعبي الحواوشي بتاعنا في العيش بتاعنا الجميل اللي جايبينه طازه. العيش ابو شيلن، ابو باريزه، ابو ربع، المهم ان تعبي فيه الحواوشي. وما تروحوش بعيد، وما تنسوش تدوسوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكوا كل جديد. الحواوشي ده يا جماعه تتبيلته انا حاطه فلفل وبشره بصل وطماطم، طماطمايه كده تدي طعم كده، وشطه طبعا، وجميع التوابل كلها اللي عندي. العيش بتاعي اهو اللي انا جبته من الفرن، ويلا بينا نبتدي نحشي الحواوشي بتاعنا. زي ما انتم شايفين حبايب قلبي خلاص كده اهو زي ما انتم شايفين عملت انا الحواوشي بتاعي كله اهو. الكيلو طلع معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 ترغفه، وما شاء الله حلوين جنب الاكل بتاعنا. وكمان البطاطس جاهزه معانا على القلي، وكمان معانا الكبده جاهزه على القلي. ما تروحوش بعيد، صلوا على الحبيب علشان قلبك يطيب، ويلا بينا واستنوني على التقديم والتحضير، محدش يروح بعيد. زي ما انتم شايفين حبايب قلبي دي الحله بتاعه البطاطس، وهنا هقلي الكبده، وهنا هحمر الحواوشي بتاعي بحب اعمله على النار. ما تنسوش تصلوا على الحبيب علشان قلبك يتيم. اذان العصر بيأذن، كله يكبر ورا الاذان وخليكم معايا. زي ما انتم شايفين حبايب قلبي خلاص حطيت البطاطس بتاعتي على النار، وكمان ابتديت ان انا اقلي الكبده وبقلي الحواوشي معاكم. ما تنسوش تصلوا على الحبيب علشان قلبك يتيم.
زي ما انتم شايفين كده حبايب قلبي، شايفين الحواوشي جميل ازاي وناشف ومقرمش اهون. وكمان طلعت الكبده كمان بكمل الباقي اهون. خليكم معايا ما تروحوش بعيد وما تنسوش تصلوا على الحبيب عشان قلبك يطيب. خلاص كده حبايب قلبي الكبده معايا وكمان الحواوشي قربت اخلص اهون. خلاص خليكم معايا على التجهيز الروايح، مش قادره اقول لكم انا عايزه اخلص اصلي العصر ونبتدي نحط الاكل مع التجهيز. ما تروحوش بعيد ما تنسوش تصلوا على الحبيب. كده حبايب قلبي يكون فيديو النهارده خلص معانا. زي ما انتم شايفين كبده اهي بالرده وخيار مخلل وبطاطس محمره وكمان حواوشي. يا رب يكون فيديو النهارده عجبكم. ما تنسوش تدوسوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. اشوفكم على خير ومع السلامه. باي باي.